السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة الفلكي اليمني وفي قناة فلك الفن. في هذا الفيديو نقدم لكم توقعات عام 2023، التوقعات الفنية والثقافية. وقد نرى في عام 2023 أول فيلم يمني منذ 10 سنوات. هذا التوقع الأهم والأبرز لعام 2023. يبرز فيلم يمني درامي في عام 2023، وتعلمون أنه منذ أكثر من 10 سنوات لم يخرج إلى العالم فيلم يمني. وكذلك قد نشاهد معرض دولي للكتاب في صنعاء بعد أن منذ أكثر من 8 سنوات لم تشهد اليمن وصنعاء بالذات معرضا دوليا لدور نشر عربية ومحلية. وقد نشاهد أيضا في عام 2023 عاما حافلا بالتأليف والكتابة والإصدارات الشعرية والأدبية والفنية والفكرية والعقائدية وغيرها. وقد نصل إلى أكثر من 1000 كتاب يصدر في عام 2023. وقد نشاهد عشرات المسلسلات النوعية في التلفزيون، وعشرات المسلسلات الهابطة والمؤدلجة والمسيئة لقيم المجتمع اليمني. سنشاهد في 2023 النقيضين، مسلسلات هابطة ومسلسلات في قمة الروعة. هذا ما نتمنى أن يحصل، وأن يحصل فقط المسلسلات النوعية، لكن لا بد أن يحصل هناك مسلسلات هابطة، ونخشى من المسلسلات المؤدلجة والمسيئة لقيم المجتمع، خصوصا كل ما يتعلق بالمرأة. وفي 2022 صعود مزوملين ومنشدين ومغنين جدد إلى الساحة الإنشادية وساحة الشيلات وساحة الزوامل وساحة الأغاني، يحدثون نقلة نوعية في فن السماع. اليمنيين فن سماع وطرب، زوامل، شيلات، إنشاد، مغنيين إلى آخره. وللأسف قد نسمع عن موت شاعر يمني كبير، والكبير هنا لا يظن أنه كبير السن، قد يكون كبير في الإنتاج والعطاء، وكذلك عدة فنانين خصوصا الممثلين، ونسأل الله للجميع السلامة. وكثير من الفنانين اليمنيين، قد نشاهد كثير من الفنانين اليمنيين المشهورين على التيك توك يتركون التيك توك ويعودون لإنشاء مسلسلات هادفة ورائعة. ونشاهد أيضا في 2023 برامج فنية هابطة، خصوصا الكاميرا الخفية. في 2023 هناك شيء جديد، وهو عودة البرامج الأدبية إلى الواجهة بعد انقراضها عن جميع قنوات التيارات السياسية بالكامل، بل برامج جديدة ونوعية. وكذلك حل كثير من القضايا العالقة بخصوص بعض الفنانين والشعراء والمنشدين وغيرهم المشهورين، قضايا عالقة وكثيرة، بعضها قضايا قتل وأضرار. نشاهد في 2022 بما يخص الآثار الفنية اليمنية أضرار تخص مناطق أثرية في اليمن. وقد نشاهد مناطق أثرية يمنية جديدة خصوصا جزر. وقد نشاهد على هذه المناطق الأثرية الجديدة المكتشفة مسلسلات، ومناطق أثرية في البر ومناطق أثرية في البحر. قد نشاهد مسلسلات على جزر يمنية مكتشفة، مسلسلات يتم تمثيلها على هذه الأراضي. ونشاهد أيضا مسلسلات على جزر ومناطق يمنية محتلة. هذه أبرز توقعات الفلكي اليمني للفن والأدب والشعر والزوامل والغناء والمسلسلات لعام 2023. في 2023 دمتم مشاهدي قناة الفلكي في كل خير.